سيداتي سادتي أعزائي المشاهدين، مرحبا وألف مرحبا بكم من جديد مع طريق في العروض العقارية الرائعة. شوفوا شنو جبت لكم اليوم: شقة كاملة الأوصاف بديكورات اللي هي رائعة، وماشي بوحديتها، جبتها لكم بالكراج ديالها، جايبها لكم بالكراج ديالها بأحسن أجود ثمن في السوق، ألا وهو ثمن ديال 520 ألف درهم. غادي تدي شقة بالمواصفات التالية: فيها ثلاثة ديال الغرف، عندي المدخل الرئيسي ديالي هو هذا باب اللي هي مقاومة للكسر. أما بالنسبة للفصالة فهي المفضلة لدى الجميع. كيفاش المفضلة لدى الجميع؟ هي أنني يكون عندي المطبخ ديالي اللي هو جاهز ويكون في المدخل ديال الدار. بلاكارات عندي الفوق، بلاكارات عندي لتحت، كاينه la hotte، la plaque عطينهم كهديه. ماشي هذا هو اهم شيء، اهم شيء هو داك الكراج اللي صورت لكم في الاول. عندي شوفوا على ديكور، شوفوا على لوحة فنيه، شوفوا هادشي كي داير واعر. سير خصك تشوف الملمس ديالو، ماشي غير صباغه، راه بالملمس داكشي محفور في الحيط. حتى هنايا ديكورات اللي كانت زوينة في الصالون، صورها من الزاوية الثانية باش تشوفوها. كاين واحد التناسق كبير. وهنا غادي تشوفوا معايا، هنا كنتواجد في R+2 بمدينة مكناس وبالضبط بحي السلام. هنا كاين الطواليت، هذا كاين الكراج وكاين الباب ديالو، راه جايبو وحديتو مطرف. هنا وهنا عندي الحمام والدوش رقم 2، ديري لي الزليج من الفوق والفوق ديري فيه débarras. عقل ديال اليوم راه فيه 3 ديال الغرف، ماشي غير وحده ولا جوج، وكراج وصالون. أرضية كلها شبيهة بالأرضية الخشبية، إيحاءات بأنك كتمشي على الخشب، من الديكور من كلشي. عندي هنايا دايرين فيها هاد ال LED، وهاد ال LED هذا راه ممكن تتحكم في اللون اللي بغيتي، ما كيبقاش بحال هكذا كيتبدل. عندي هنا بلاكارات كلهم واجدين بالرفوف ديالهم. كاين هناك واحد التنافسية اللي واعرة وإيجابية في هاد الحي. اللي بغى يشوف هاد العقار فما عليه الا الاتصال والتواصل معي. كملوا شوفوا باقي لنا، شوفوا الغرفتان المتبقيتان. الغرفة رقم 1 هي هذه. بشحال هادشي اعزائي المشاهدين؟ جايبه لكم الثمن ديال 52 مليون 520 الف درهم، الثمن اللي جد منافس. وكنقول لكم راه مازال كاين التفاوض، مازال كاين التفاوض في هذا العقار هذا، ولكن finition اللي كان زوينة وتا الموقع هذا وزوين، وممكن الانسان انه يستغل هذا العقار هذا حتى تجاريا. ممكن مثلا يكري داك الحانوت، ولا ممكن يدخل السيارة ديالو وراه كيبقى ديالو بوحديتو. حين مثلا المواصلات كاينين، المرافق كلها كاينه. كنتمنى بالقلب ديالي يكتب احد منكم هذا العقار هذا اللي كنصور اليوم. الثمن ديال 52، مدينة مكناس، حي السلام، شقة واحدة في الطابق في R+2، كاينة وحدة في الطابق الأول وحدة في الطابق الثاني، وهذه كاينة في الطابق الأرضي. كان معكم طارق وتيقول لكم شكرا بزاف وإلى اللقاء.